لحد على 1000 جنيه ان اخلط لك الغاز الازرق ده بالغاز الابيض ده من غير ما يختلطوا ببعضيهم. من غير ما يختلطوا من غير ببعضهم. ما يختلطوا ببعضيهم اهو. ازاي يعني؟ ده غاز وده غاز. ما انت هتحط ده على ده يختلطوا اعملها ببعضهم. لك تعلق كام؟ 2000 جنيه مني يا عم. 2000 جنيه منك؟ طب ده حط 2000 كام جنيه. فلوس طيب؟ حط كام فلوس؟ 2000 جنيه ايش؟ هاخد 3000 انت جنيه. قلت ايه؟ اهو بص بص يختلطوا اهو ببعض. مش هيختلطوا ببعض. الغاز اهو بالراحه بس. اهو اه اهو حلو. تمام كده؟ تمام بقى كده. غاز ابيض مع غاز ازرق اهو. حلو. تمام كده؟ تعمل بص ايه بقى ايه؟ بص اهو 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 ايه ده؟ اهو ايه ده ايه؟ اهو ده غاز ازرق اهو لوحده اهو وغاز ابيض اهو لوحده. ايه كده؟ اهو ايه يا ابويا اهو. اخد انا عايز دي. ما هو دي ما فيهاش حاجه لا اهو. شوفها. شوف ايه يا يا عم ابويا؟ تضحك عليا، انت عبيط ولا ايه يا عم؟ انت لذيذة يا جدع. جدع والله. انت عارف عشان كده؟ انت تخسر. انا اخسر؟ عشان انت بتشتغلني كده. طب انا اكسب. تكسب ايه؟ انت عبيط ولا ايه يا عم؟ خلاص بص بقى. انت عاملها ازاي؟ خلاص بقى. طب بص انت عاملها ازاي؟ معلش معلش. معلش ايه يا عم؟ حقك عليا يا ابويا. حقك عليا. والله حلو والله حلو. اقسم بالله قول لي اعملها حلو. بصراحة يعني؟ الله يهديك يا ابويا والله. تعالى كل يوم يا ابويا. لا انا واجب مني ليك عشان هي عجبتني يعني. تعالى كل يوم يا ابويا. طب بقول لك اوعى كده بعد اذنك. في ايه؟ انت اللي تيجي كل يوم بقى. ايه يا ولد؟ ما تستفيد بعد كده ايه اللي تاني. حصل لك يا ابويا؟ اللي حصل لي ايه يا عم؟ انت عبيط. انت عمال تقول لي حلوه. حلو هي حلوه جميله. المكسب حلو. المكسب حلو. طب انا جميل. لا عشان ما تضحكش عليا بعد كده. اشتغلني ولا ايه يا عم؟ كده الله يا عم. يلا.